المختلف في المنابر الإعلامية. أيها الحضور الكريم، بعد اكتمال النصاب القانوني يشرفني أن أرحب بكم جميعا في افتتاح أشغال الدورة الاستثنائية المنعقدة بتاريخ 8 دجنبر 2025، والتي تنعقد بناء على مراسلة السيد عامل الإقليم طبقا لمقتضيات المادة 32 من القانون التنظيمي رقم 112/14. ونغتنم هذه المناسبة لنرحب جميعا بالسيد عبد الإله الهادفي وتهنئته على الثقة التي حظي بها بتعيينه كاتبا عاما بعمالة إقليم آسفي، متمنين له التوفيق في مهامه الجديدة ومؤكدين له على استعدادنا التام للاشتغال سويا من أجل تحقيق الأهداف التي نطمح إليها جميعا من أجل تنمية الإقليم. والشكر موصول أيضا للسيد عامل الإقليم آسفي على تعاونه وتوجيهاته النيرة من أجل الدفع بعجلة التنمية للأمام لهذا الإقليم السعيد. وبالعودة إلى اجتماعنا نذكركم بالنقاط المدرجة بجدول الأعمال التي جاءت على الشكل التالي. النقطة الأولى: الدراسة والموافقة على مشروع الميزانية برسم التدبير المالي لسنة 2026، إعادة التداول في برنامج الفائض الحقيقي برسم التدبير المالي لسنة 2023 من أجل اقتناء شاحنة لجمع النفايات بين طاسوز وشاحنة لنقلها إلى المطرح العمومي لاستعمالهما في إطار تعاقدي لدعم الجماعات في تدبير مرفق النظافة، رصد اعتمادات لتمويل الدراسات العامة. كما توصلت مديرية شؤون الرئاسة والمجلس بمراسلة السيد العامل حول إضافة نقطة تتعلق بالموافقة على مشروع بروتوكول اتفاق من أجل إنجاز دراسة خاصة بالتصميم المديري للمناطق الصناعية واللوجستيكية بإقليم آسف، حيث سيصبح جدول أعمالها بالدورة على الشكل التالي. النقطة الأولى: الدراسة والموافقة على مشروع ميزانية التدبير برسم التدبير المالي لسنة 2026، إعادة التداول في برنامج الفائض الحقيقي برسم التدبير المالي لسنة 2023 من أجل اقتناء شاحنتين لجمع النفايات وشاحنة لنقلها إلى المطرح العمومي لاستعماله في إطار تعاقدي لدعم الجماعات في تدبير مرفق النظافة، رصد اعتمادات لتمويل الدراسات العامة. النقطة الثالثة: الموافقة على مشروع بروتوكول اتفاق من أجل إنجاز دراسة خاصة بتصميم مديري في المناطق الصناعية واللوجستيكية بإقليم آسفي. قبل ما نشرعوا في النقاط في جدول أعمال الدورة، ونظرا لغياب كل من كاتبة المجلس ونائبتها، غادي نعين السيدة العضوة المحترمة الأستاذة خديجة الخبابي ككاتبة للمجلس. اعتماد النجاعة والتقييد بمبدأ الترشيد، اللي غنرجعوا عليهم في بعد. اعتماد على النجاعة والتقييد بمبدأ الترشيد والصدقية وعقلا التدبير المالي لجماعة الربيع وأعضاء أولوية المشاريع والالتزامات المالية بما فيها اتفاقيات ذات تأثير ملموس على تحقيق الأمنية وسعيا لتدبير الموارد المالية وترشيد النفقات مع الحفاظ على التوازنات البنيوية للميزانية ورفع مستوى الخدمات. فقد بلغ التقديرات بمجموع مداخيل تطور الميزانية إلى 23,493,000 درهم، تمثل فيها مداخيل ذاتية 4,020,000 درهم بنسبة 17.11%. مساندة الدولة بالإجماع